سلام يا الجيش. اليوم الفيديو تاعي هو رد الاعتبار، ماشي رح نفضح حدا واحد قسما بالله. برك ما تجيبش سيرة الويفي، راهم زادوا لي السرعة. لا لا، اليوم نجي باش نعتذر فقط. A few moments later. يا مراد، بربي ما تقولش باللي نرقد مع شوكولا تحت المخدة، درتي لي فضيحة مع خالاتك. ماما، الناس تفهم، هذه حاجة إنسانية. إنسانية؟ الإنسان يرقد بالشوكولا؟ A few moments later. قبل ما تعتذر قولهم للناس باللي أنا نرمي القمامة كي نلقى الوقت وماشي كي يخرج البقار يشوفني. عمي رابح، نعتذر لك رسميا أمام الأمة. بارك الله، وزيد قولهم باللي انت اللي تاكل الدنجو تاعي من قدام الباب. هذا سوء تفاهم، كنت جائع برك. زيدوا قلهم باللي كي كنت صغير تطيح في الرياضيات وتبكي. سامي، اطلب كيما رجال، نبرة منك بعد الفيديو. يا جماعة، نعتذر للجميع، وما كان حتى كشف مستور من الآن فصاعدا. الو خويا، مدام راهي رد الاعتبار، راني نطلب تعتذر على المقاطع اللي قلت فيهم باللي انا نهضر مع الطيور في الشرفة. يا خيي، كنت ندير محتوى ماشي علم نفس. اعتذر قدام الناس ولا نجيب لك الفيديو اللي ترقص فيه بالبرنوس. نعتذر نعتذر نعتذر. عمي مراد، تاني قلهم بلي انا ما سرقتش الكرة تاعك، لقيتها في السطح برك. يا ربي، حتى انت؟ خلاص، نعتذر للجميع.